السلام عليكم اخواني اعزائي المشاهدين، اليوم راجعين وياكم في فيديو جديد. اليوم صيد مختلف، دجاج ماي، باط، حذاف، خضيري، زرقي، اشكال. لان شنو؟ الطريق طين او طالعين بالشختور، فما راح نخلي مكان ما راح نروح ليه. جبنا هذا الهور ويانا احتياط للمكانات الضيقة، وهاي ادارياتنا ترتيباتنا. راح نروح نبات لنا يومين، وان شاء الله ندعم من الله يرزقنا. هناك اخوكم بركات الزيدي وسيد حسام، فراح نتوجه ان شاء الله للهور ونتأمل الله يرزقنا. خليكم ويانا. الانواء الجوية مطر، غيوم، هواء قوي، هذا ما يعيقنا. مستمرين، تجهيزاتنا كاملة، الشادر محاضرين خاف تمطر، فامورنا نقدر نقول توب على بركة الله. هسه اتحركنا وهاي اغراضنا وترتيباتنا جاهزة. هسه اليوم النوعية مال العتاد اللي استخدمناها سفاري رقم 5. رقم 5 يعني افضله على جميع انواع العتاد. نوع السلاح مالتنا كرال او آتا. هاي الآتا بعد الوحش، يعني الآتا كسرية راقية، للي يريد يشتري معدها يعني اهني بيه. جاهزين جاهزين. اليوم الرماي اخوكم بركات الزيدي. ليش بركات يرمي او منافذ يرمي؟ بركات انا اثق به ثقة عمياء و بركات يعني كفو نفس المستوى انا بالرمي، وراح اخليه هو اللي يرمي لان هو مو صاحب خبرة بالتصوير. راح اذا ما اصور لكم اللقطات ماكو فائده، احنا نصيد والله يرزقنا ونستمتع، بس انتم شو الفائده؟ ما راح تشوفون شيء. لذلك اقعد اصور واخلي بركات يرمي. هذا الجسر ايش قد كلف؟ ايش تتوقعون؟ هذا الجسر البسيط كلف مليار و600 مليون. هذا باعوا له مليار و600 مليون، باعوا للعدد اللي احكيه مليار و600 مليون. قول ايش قد حرامية ذولا؟ هذا مال مليار بربكم باعوا له 75,000 هواية لي. دربك دربك دربك. انا حجي كافر بالمشي كافر. وايد جو ورانا نفس حالتنا، حاطين الهور مالتهم وجايين. هاي العلامات دليل للطريق، لان اكو بذل. اذا ارتفع الماي وغطى هذا الحشيش يكون دليلهم هو هذا اللي شفتوه. عصا يخلون بها بالليله او يشدون بها علاقه، واذا طبقوا بالعمق بالقصب يشدون بردي. هذا دليل طريق الصياد. اذا طلعت الدجاجة ماي يعني اعتبروها ميتة، لين وين ما تروح المسكينة طاردها. اطب بهاي الاقفاص مال القصب اللي يسمونها الدهلة، فانطب منها. كيف يكسر هنا؟ بركات كسر كسر. كفو والله كفو كفو. عشت بركات عشت. ارجع عنا لي.
ارجع. وهذا هليتشي. اذبح اذبح اخوي عامر. اكو قار حاط وراح لي اخوكم حسام هسه. لا قلق له يطلع بعد ما كتله منه. ما كتله منه. ما تلوح منه حسام ما يلح منها ترى. لا ترمي دافعي. تطير ذني. يمك بالخلفاء بعدين مرجع. والله تقدم صوت. روح لي رمى حسام. روح بركات. ادفع اخوي. شوف القارات طارت. يا الله. حضرك هسه شوف ايش قد. بعد ما نزلنا الهوري ختله وما شاء الله. والله ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. يلا ذبحه ذبحه. المحوحية حطت هناك واكو حطة المعيز الغادي وبطوط. راح ناكلنا لقمة على السريع نشد بيها حيلنا حتى واحد يقدر يتفت ويختل. شغلات بسيطة راح ناكل وبعد ذلك نروح نصيد ونرجع نطبخ. هسه هاي البرهان شفتوه قدامكم. برهان مسنع. شوفوا منه. لا لا اقول لك انا عرفت الشغله خليته يزيد شي. يا قار ها غرنوق كفو. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا بقارعة الحمراء. يابا ولك بركات هاي الاولي. شنو البراهين ظاله مزبله هناك. ما رميت انا. كفو. ليه ما تكون سعيد الحظ من انت بهذه الهورة وتريد تطبخ، او خصوصا الطيرة اللي تريد تطبخها تحتاج جمر هواي. لذلك هذا الجمر مال الزور يفيد مو ما يفيد بس ما يفو بالغرض. نحتاجه يا برص. ومن انت سعيد الحظ وبنصف الهورة وتلقى هذه الزورة مشلوعة ويابسة وهاي تكفي حتى شنهي نطبخ الاكل مالتنا. يا الله مسلحة سوى. بعد ما جمعت الحطب وجبته بالاضافة لهذا الرزق الله رزقنا بهذا الهور العظيم من عظمة لله. رزقنا بهاي الوصلة مال القاع اللي راح نطبخ عليها. بدل ما نشبش ونكسر القصب ونسوي فوقه هاي وصلة مال القاع راح نطبخ عليها. ورامينا صيدك محمد وآل محمد. وهسه هذين الطيارات اللي جاي تشوفونهن بعيونكم هذه هليتشي وذنا براهين 5 وذنا محوحية اللي يسمونهن قارات. هذا يختلف عن البيوضي بالحجم يصير بقد الزرقي ومرات يجي اكبر من الزرقي. فذنا كلهن حلال يا حبايبي وبنفس الوقت طيب. راح ناخذ جزء من ذنا الطيور نطبخها للعشاء وبعد ذلك ننوش تنويشة المغرب وبتالي الليل بيها خضيرية ودجاجة ماي. فإذا صدنا ما ننساكم ونوثق لكم اللقطات اللي تستمتعون بيها. وبعدها السفر مال الصبحية ننوش بهذا المكان وإن شاء الله يرزقنا. يلا خليكم ويانا.
بهاي الطريقة. بعد ما عرقناها خلينا الماي. القدر قام يفور. من شاف وحق اللي تعب الناس وحق اللي تعب الخلاص. من شاف الدمع من يومكم لليوم يا ويلي يا ويلي. جمعة هذا. الباب غرفة. يلا حبايبي سلامكم العافية. راح نتعشى وبعدها ننوش وننتظر للصبح على ما تطلع الشمس تعلى حتى نشوف الطيارة بنصورها لكم. الجماعة نزلوا للهور وبقيت لوحدي. خليت لي هنا عصبات عياليك خليتهن وكسريته هاي عنده موجودة وهذا الام بي 3 وهذا وان شاء الله يرزقني. طبعا المنطقة خطرة وبعيدة وشبكة اتصال ماكو. خنازير بهاي المنطقة هواي كلش هواي. بالإضافة حاليا الساعة تقريبا بالوحدة ونص ونعست كلش. ماكو واهس وماكو واحد يمي يسولف حتى اقدر ابقى قاعد. الجماعة بعيدين علي وانا وحدي فالواهس كله مقطوع. بالاضافة الدنيا ظلمة وما اقدر ارمي. المفروض واحد يمي يشغل لي اللايت على الطيارة. اجن دجاجات 2 حاطين على ما اشغل اللايت بيد وحدة وعاين بيد وحدة ما اسيطر. ما اسيطر وانما لو بالنهار اقدر بس بالليل شوية صعوبة. فما حصلت للأسف. واجت مجموعة من الخنازير علي تقريبا بين 15 خنزير قطيع بهذا المكان. فما جازفت ورميتهن لان اذا اذيت واحد معتين او 2 راح يمر عن ديني. لذلك عفتهن والصبح انا اعلمهن. صبحون على خير. صبحكم الله بالخير. يابا قعدنا والجو بارد كلش. نزلت بهذا الماي ثلج منتظرين تجينا طيارة. البارحة ما طاحت علينا طيارة وحتى تطيح ما نشوفها. ما اعرف شنو السالفة. هسه طلعت الشمس وراح ننتظر ان شاء الله يرزق. هسه اكو واحد بالضلع رايحين عليه. كفو شو يجيبه هذا. هسه طبت الصبحية رميت هذا البرهان قدامكم. شوفون الجو بارد كلش. هسه امطر 4 من هنا حطه قدامي. اعطينها كسر اعطينها. واجهنا بعض الصعوبات هنا بذل غميج كلش ما يتقايش. لذلك اخوكم حسام صنع لنا طريق اللي يسمونه الطريق العسكري. قام يكسر هذا القصب على البزل على مود نعبر عليه لان معداتنا والعتاد والموبايلات تحترق اذا مو هاي الطريقة. عبرنا الى بر الامان. فاين يذهب البرهان؟ اليوم نتوي توي. يعني واحد الى خلق يتشوفت بالماي وبهذا البرد وكاظ موبايله وهاي المخاطر كلها على مود شنو؟ على مود يشوفكم لقطة حلوة. على مود انت نايم جوا البطانية ومدثر ومكنك وتجيك الاجواء مال الهور لبيتك. فهذا كله على مودكم. حط لايك ولا تنسى. طبعا خنازير وهاي الشباشة مالتهن. بويا قطع هذا قطع هن. بويا سويت لك هذا قطع بس كل الكاميرا صار يعني مع الشمس. فاجأنا كلش.
اسوي هذا؟ هاي يا جماعة الخير بما رماه بمال خنزير. شوفوا سوى بيه مرعدينه. هسه حملنا الغراض بعد ما نوشنا تنويشة الصبحية، ما حصلنا شي بس براهين، وضاع من عندنا هواي لان نقفاص مال قصب ما نقدر نوش هنا ونلوحن. حملنا غراضنا ومتوجهين لهنا، وبالطريق اي شي صادفنا راح نوثقه لكم، وان شاء الله فيديو يكون حلو وممتع. خليكم ويانا. هذا هسه بركات نزل منه، اكو طيره حاطه هنا. بركات شوف حتى هسه جاي تحط. وهذا اخوكم بركات اجي والله رازقه بهذا المحوح القاري المعدل. شوفوا مسنع، اخذ له ربعه كامله كفو وعاش جيده. ولهنا يا حبايبي وصلنا لنهاية الفيديو، واتمنى الفيديو نال اعجابكم. صدنا طير خير من الله، برهان ومحوحي وهليتشي ما نقدر نصور لان الغراض صار هوسه والجهاز ما بي شحن، طفى الجهاز وهذا الجهاز الثاني هم راح يطفي. فلا تقصرون ويانا باللايك والاشتراك والتعليق حلو مثلكم. يلا مع السلامة وانتظرونا حلقات جديدة.